سلام سلام فتوات كبرانن أما العالم تركو نيشانا لي بيتسب كمي تخانو كل سلام من زامير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم هون بابزل لهم هو سلامكم بزح ترفكم للي بعلتم له تصفعية انكو عدما نوشان علي بسلام مزاخم نيلو معنتي فيديو نازخو كعا كم ذات رئوار لكم بناي حتى تعدكم مسارتية تأيي حيزلكم مزيزنيكم مالتيو نسن تأيو واقع مستياتنا ዋጋ ናይ ካንሸሎ ማዕፆ ክኸውን ይኽእል ናይ ገዛ ማዕፆ ክኸውን ይኽእል ሕድሕድ ዋጋ ሒዘልኩም መፂአኒኹም ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንኽትከታተሉ ብኣኽብሮት ይዕድም ንሻናለይ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነባራት ዝኾንኩም ከዓ ላይክ ሸር ብምግባር ንኽተበረታትዑኒ ብትሕትና ይላዎ ላይክ ሸር ንትገብሩለይ ካብ ልብና መስገንኪ ክብራት ኣሕዋተይ እና ሰናይ ፃንሒት ሰናይ ምክታል ባይዘወይ ዝኻንሸሎ እዚኣስ أبي إزفلت رأيي أنا رادت دتولد خانو أبدي خانشلة تالاشيني زا مخفتيت معزويت الناي سبت أتو مالتيو ريخ مازي بنك إرنا وزينا يوزي انتاي دي جيرا قول في وش تدير لندن وش تقول في نسابق عبياتني بناي سبت أقول نعته هاي وش تخانشلة زخافت برجة قول في أي قول فني لنا زي أنا خلنا بجير كنا قرش تزل عن زبق 400 قرش مالتي قول في كتمرز خلهم بركز أوزي تخانشلو زسرح بعلن ديو تقول في زقات ما مسكول في مسكول زعم زنيم مسرحوه جندم ولا نايقول في قرش أنيسكم بعلتكم قول في سي تدعي على كوبي زي جبر زي كوبي زي جبري ومالتم حدا ناي خانشلو معز أوج إن دحر تستوز خينكم ما نيام ناي معز كوب تجوري خان زي بكوب زي جبر قول فينا كوب زي جبر اللي بتعمد أنكارا زي بلاشنا نسو تتجاز زبط مالتين عيه كمارس نخلو نسو زيك عريخ الله هنا زيك كوب زيك باريو يهو عندنا العلية عاوجي ديوزي العلية هاوش تأذن لعولفي عرين عندنا دومو انتنجيرا يعني نتي كوب زي جبر بخلتش حنكل تميتن تي كوب زي جبر ما بش حنشوا احتميت نيخان شلو مالتيو يا وحزس كان دعجنكم من يرق ارمي خلت ورا حكاوي ان دك عبيت وي معري نيلو معنتي واغا نتايك مسلكم بناي معت واغا نجمر موك هاو دمك ازيلا واغا مستيات كنقركم حد مستيات مالتي حزب زي كان شلو زي تريو لكم كان شلو سجم لاميرا يزبهال سجم لاميرا زي نايك ادم معتو ناي قدم معصو مزحت سب بس قبل ميرا يسرحو نيرو حزم كان بعصاف لاميرا ايو بعصاف لاميرا نعصافه قرص عرص ناوص ايو سرح ግን ዝኾነት ማዕፀላ ጻዕዳ ብጸላም بعصاف لاميرا تسرحسي بጣዕሚ በቃ ዋይ ከም ዘይ መስርሐዋ ገሊላ ስቂለስ بጣዕሚ የዝፈትያ بጣዕሚ ማለት እዩ ታ ኣስራርሓ ንሳ ባይዘይ ፎቶ ከቕምጠልኩም እንታን ክትሪዋ ናይ ካንሾለያ جايز وي قرتان قد تفوتو سينا يطفي يا مالتيو إن كبرات حواتي بتشاقم بعصاف لي مرا بطعمي يزفوتو ملك عافت خابيه لا بزح استسرحاسي قربي دخر يخلو قم بطعمي يزبلع بقى حمد نجر تنخي ووي ماي نجر تنخي وس بطعمي يزبلع عنا تزرح هو مالتينا تايكلوك ميفتو زرح اي خنشلو معزو سقم لاميرا يبحال سقم لاميرا بتقدم يطعي معزو تخينو بطعمي تنكرا اي بلعن روغيديو مالتينا سلازي زي واغا زينا اتي واغاتي كان نصاصر لكم دلي انا بتي بزي زي تريو لكم معزك سرح خلا زي بثمانية شحي تساريح نيرو ياو حزي اسكاب 120 شحي قال لي يمزولوا كاو عني بتعصاف لاميرا تخين دمو لاميرا بتعصاف لاميرا تخينو اسكاب 140 150 130 زولوا لو 120 زولوا له 140 150 جين مالتيو دق عبيت وي معريك نقرأكم كان أني صار مالت حزي كل تتمساسل تعرقا أكل تبو تخطيو خلهم مسي نستمعزو نسابع على تاياتا تريوا معزو تطيو خلهم افتح هذا 130 كلكم يخل افتح هذا 140 كلكم يخل افتح هذا 150 افتح هذا عن 120 كلكم يخل انت هيك تجنازو لكم وا زواقاسي أزيز أكل ينف من تايجيرهم تمعصوس قديتها تعود يكسر حلي ويس انتي كحوصل لي يخونكم انتن كتول لكم منا ناي 130 شح
قرشي زخفل قرشي دحر ليكم أفتح 140 قرشي 140 شحتو خينو ني 10 شحلينت قناش كتقورو عفتي ناي قناش يتسرحو مالتي كاولو بقانيس كخون يخيل جنا حدا ساب كافت خالي فريلو نيشتن قنس يبلو مو بتنسخاتكم ترى ويسرح له خيلو زيك سرح يخيل ولا كاب مبياديو ولا كافتي معصو زي كونو معصك حاوسلكم تلزخيل زي قد أمتاي كلكم يخيل ناي شحنا كلتا شحطو لس ناشي خلطة شح قناش كترهو ناشي خلطة شح ما تا معصو كواليت النتا بعد تقنس ياو مالتي أنا كاف ساعزك هو النجار سلازي كبرات حواتي كان بزي 440 شحفت حدا 230 شح أيلن ميزة خبك أنا سليت لكم ما تي 140 شحت لكم زلا ناي جنزب جزياو ترف زي خنس ناي ودفي تعي معصو صريحو تعي قوام زلا وساب كركبي دلو مالتيو خمسة حقنا زلا وساب النيو إنه أفتز أنا سلك هاي كسر حيزب لك حصر بزلمن ما يكره كارنا أنا استعذك وانا قرتين يوم جنزل تسابق تعودي سرح لكم جنازهم بر جنزل قناش كتجورو خلهم نايتها زقنا ستة ولا 100 قرش تنحرق قناش كير لكم ناي 100 قرش قناش المفتى معصو هي أتولى مالتي كم زي تعزي والله أنا حد ساعات إن نفتي ناي وشتي جزاوتي وجا حلف لكم خلهم تي معصو خريبكم مالتيو حز نقرأكم واقع نيوشت جزا زاتري وان لكم جزا زي عز أفلاميرا تباهيلو ناي جزا ناي سالون ناي مدقسي مالتي كله ندق جزر مع زوتات بخمزي يسرح مولو الأميرا زغور ناي ما أخلقونا لكن أنا خمزي دس بلاني سلازي كمزو مع زوزي المسرح نكاري كنديلو نتسولو زيون كم سوئي دق عبيت واي معاري سلازي بتشاقن كمزي عين مع زون نختسرحو بعد حد الرعن حد فرعان زبهالله حدا إسرع حمشنا حدا حمسان زبهالله مالتيو كم رقدتو كم تيكنو سينا ذات روالهم معزو بأورجينال جيرو المسرح بشومان تشحن حمشتميتن اسكاب تشحن حمشتميتن مالتيو أبزي أنا يشح أرشا لينت إن هي تعودو كم سويو حدا سب نيشح أرشا وزي لينت كله خلو حدا سب جماري خون ما عميل نكسحب كنس يبل كنس كله جن كاب على كاب قلوتو قني سود عمر تمعزو حما يسرح لكم هلو مالت يكونن مالتيو النار عبيت وين معري كاوشو منتشحن حمشتميتن اسكاب تشحن حمشتميتن مالتي كلتي واغاز نقرأكم زلخو افتح حدا كذا زيك وخالي يفتح حدا كذا خاطيك وخاليو لذي كلتي انواغا كاوشو منتشحن حمشتميتن اسكاب تشحن حمشتميتن هلو قلت ما اشوف خالي نقر تزيليكم تترغاغو دما بحاليتي يسكافزيك او عتات تتصنحو صبو نيرو مالتيو سلازي كبرات حواتي كمزي ايو زمسلنيهو كاو بمقصال دما واغا مستيات كنغركم كالهو بايزوي نكاري 8500 كلكم كالهو كاري مالت نغني 1 متر دقومت 1 متر مالتيو سلازي ناي سلسة كاري بيانس حنتي مكاكلنا نشتن بري سلسة كاري تخينا ناي سلسة كاري بشو منتشر حمشتي ميتن كتب بازحوها لهم إسران قلن شحي مسألة بزي مستيات مالتيونا كبرات حواتي كم زي مسل كاري مالت حنت متر يعني قلنا حنت متر نقومت حنت متر من الوقت حدا سب كاري زي فلت قاله كأوخ عن حاز نقرأكم واقع مستياتيو واقع مستيات انجدي بايسوي منهم أنا سألنا سلو مخنياتي رأخم بتعمي خبيرني هو نفتع عني سيو كل ندعي تاي خوين زي أنا استوحتها يفلت بتعمي كل تجارين هو بدك عبيد واي بقى زي وسخة زي تجارين أنا جريت لن سوفا كان سي سوفا مالتي واقع سوفا كثر عليكم ينا بيكات سكابيكات كلها أونجونيرا كابيكات ناوتي خبيرنا ساعة 8 حسر حسنا رس 150 100 مسان كلهم كارلو بتعميهم تقرم بتعمي زعبرنا يحز واقعنا نيشتن تنرجع قعنا بتقوعتاتهم بحاليتية بزخنا كن كبرات حواتي واقع مستيات نقرأكم كله واقع مستيات اسكاور حيا كاتيت كندنيرو تلكمني بخلت شحن شد الشميت النيرو مالتيو دحري كاتيت يزخل استقاواس كم جابيت ناوزينا مستيات هذا حاسة كذي نكاري كندني تلكمني 3-4 عينت مستيات له حدا سولار كوينو بأوشن الله مالتيو نيجازا سمايا ولا
ከምዚ ማይ ነገር ኣሎ ካልኣይ ከዓኒ ረቂቕ እውን ኣሎ በዓል 4 ኮይኑ ፃዕዳ መስትያት ድማ ሕዚ ኣብ ውጭ እንድሕር ትሪኣ ኮንክን ፃዕዳ መስትያት ኣሎ ከምዚ ብደገን ብውሽጢ ነሲ ትገዛ ዘርእዮ ማለት እዩ ንሱ በዓል 4 እዩ ፃዕዳ መስትያት ንምንታይ ይጠቅም ተልኩም ንወሰን ፅርግያ ዘሎ ሰብ ድንኳን ዝኸፍት ብደገን ብውሽጥን ዘርኢ እዩ ንዕኡ እዩ ዝጠቕመና ንገዛ ዝኸውን ግን በዓል 5 ርጉድ ዝበለ እዩ ቀትሪ ናብ ውሽጢ የርእን ለይቲ ግን የርእዩ ብመጋረጃ ጌርካ እዩ ዝሽፈን ማለት እዩና በዓል 5 ብሶላር ተኾይኑ ኦሽን ማለት እዩ ናይ ገዛ መስትያት በዓል 5 ተኾይኑ ክንደይ ንሄ ተልኩምኒ ብ 3800 ኢሎሞ በዓልቶም ቆሪፆም በዓልቶም ንክገጥሙ 3800 ንካሬ ማለት እዩ ካሬ እንግዲህ ንጎኒ ሓንቲ ሜትር ንቁመት ሓንቲ ሜትር ተደሚራ ሓንቲ ካሬ ትበሃል ብ4 ማዕዘን ካብኡ ከዓኒ በዓል 4 ኮይኑ ቴክነሱ ብፃዕዳ መስትያት ኮይኑ ድማ ንካሬ 3200 እዚ ንወሰን ፅርግያ ድንኳን ገለን ዘለዎ እምበር ንገዛ ኣይኸውን ረቂቕ እዩ ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ በቃ እዚ እዩ በዓል 5 ብኦሽን ብሶላር ያው እዩ ዝረዝሮ ብሰማያዊ እውን ሕብሪ ከም ድሌትኩም ትመርፂኹም ሰማያዊ ኣሎ ከምዚ ማይ ነገር እውን ኣሎ ካብኡ ከዓ ቆፂል መስትያት እውን ኣሎ ንሱ ከዓ ንእሽተን ክብር ዝበለ እዩ ንግዚኡ የለን ካብኡ ከዓኒ በረዶ ዝበሃል በረዶ ማለት መብዛሕትኡ ሰብ ሕዚ ቀደም በረዶ ብጣዕሚ ቅናሽ ነይሩ ካብቲ ናይ ኦሽን ሲ ናይ 3400 ቅርሺ ቅናሽ ነይሩዎ ሕዚ ግን ንሱ እዩ ዝኸብር እኒኦ ሕዚ ንሱ ንካሬ 4000 ቅርሺ በፂሑ እኒኦ ግን ዘኽብረሉ ምክንያት ረቂቕ እዩ እኮ ብጣዕሚ ረቂቕ እዩ ግን ዘኽብረሉ ምክንያት እንታይ ድዩ በዝሒ ይመፅን ብጣዕሚ ተሰባሪ እዩ እና ደሞ በረዶ ንምንታይ ይጠቅም ተልኩምኒ ሽንቲ ቤት ሕዚ ናይ ደገ ሽንቲ ቤት ተኾይኑ ብበረዶ መስትያት እንድሕር ሰሪሕኩሞ ንውሽጢ ንኸየር እዩ እምበር እቲ ጠንካራ ረጉድ ዝበሃል እንዲያም እቲ ኦሽን እዩ በረዶ ብዙሕ ጥንካረ የብሉን እና ያው ዝረዝሮ ግን ከምዚ ይመስል ዋግኡ ክብራት ኣሕዋተይ ካብኡ ከዓ ናይ ገፅ መስትያት እውን ንካሬ 3200 ናይ ገፅ መስትያት ማለት ኣብ ሽንቲ ቤት እዩ ወላ መደቀሲ ንሓደ መስትያት ትጥቀመሉ ማለት እዩ ከምዚ ይመስል ናይ ሎማዓንቲ ዕዳጋ ግን ምንም ዝቐነሰ ነገር የብሉን ደቂ ዓበይቲ ወይ እስኪ ንእሽተን ተረጋግዑ ባህሪት እየ ንእሽተንስ ተረጋግዑ ምናልባት ኣብዚ ሕዳር ኣብዚ ታሕሳስ ከባቢ ንእሽተን ክቐንስ ስለ ዝኽእል ተረጋግዑ ደቂ ዓበይቲ ወይ ሕዚ ምንም ዝቐንሰሉ ምክንያት የለን ማዕፂ ይኹን መስትያት ይኹን ዝኾነ ይኹን ዓይነት ማተርያል ኣይቀነሰን እንታይ ይቀንሱ እኒኦ ሕዚ ኣስቤዛ ብጣዕሚ ይቀኒሱ እኒኦ ቀኒሱ ክለኩም ከለኹ ሲ ሽጉርቲ ቲማቲም ዘይኮነስ ከምዚ ዝብላዕ ዝጣሓን ነገር መኮረኒ ፓስታ ምናምን እኽሊ ገለ ብጣዕሚ ቆንጆ እዩ እኒሆ ካብኡ ብምቕፃል ከዓኒ እዚ ዘይት ነገር ስኳር ነገር ንሱ ብጣዕሚ ይቐኒሱ ሕዚ ካብቲ ዝነበረና ናይ ገዛ ህንፃ መሳርሒ ግን ምንም ዝቐነሶ ነገር የለን ስሚንቶ እውን ቀኒሳ እያ ያው ስሚንቶ ደግሞ ዓዲ ሰላም ተኾይኑ ብፍላይ ድማ ዝኸረምቲ ንእሽተን ሕድፍ ተይሉ ስሚንቶ ውሽጢ ዓዲ ስለ ዝኾነ ክቐንሱ ይገና እዚያት ግን ኣይቀነሰን እኒሆ ይብለኩም ክብራት ኣሕዋተይና ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል እስካብ ቪድዮ ፍፃመ ዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ኣይትረስዑ ሰሰናይ ደቂ ዓበይቲ ወይ ባይ